ما ربنا ما يشمتهم فينا. في الدفاع اللي حاطين عينيهم علينا. و surtout خاصة كي يرجعوا يدافعوا. قلت لك بلي مصر تروح بعيد، قلت لك تروح بعيد لأن عندها فريق منظم. عندها ثلاث اربع حصص فاتوا. ولو ما بداتش مليح، قلت لك كان مصر عندها نظام وفريق اللي عنده اساس وعنده نظام، organisation، ما تخافوش، فهمت؟ ينجم يتيليمينا، بصح يدير لك مقابلات في المستوى. ودوك مصر بدات بالعقل وراهي طالعه. مصر كانت تدرس فيهم، والحارس تاع مصر ما شاء الله. من بعد ما جازوا 20 او 25 دقيقه، مصر بدات تطلع في la vitesse تاعها. هنا déjà زادت الثقه، طلعت تاع مصر. كي لحقوها 50 50، ومن بعد ولاو هما يهاجموا، ولاو يكريو des occasions de but، لعبوا بنظام، surtout sur le plan organisation، تقول بالعربية تنظيم. تنظيم اللعب. تنظيم.